السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. دونك نبداو بلا كوريكسيون. دونك قال لنا اون كونسيدير لا فونكسيون جي ديفيني، عطاونا لونسومبل ديفينيسيون هي لانترفال 1 بلس لانفيني فيرمي في 1 بار ديك لا فورمي. دونك اون جي دو اكس، جي دو اكس عطاونا هي اكس موان 3 بلس لا راسين كاري تاع اكس او كاري موان اكس، وعطاونا دي دو جي هي 1 بلس لانفيني. هادي نورمالمون راه ما مديفينيش في هادي، ولكن عطاونا هما قالوا لنا هادي، قالوا لنا خدموا غير على 1 بلس لانفيني صافي. دونك غناخذوا دي دو جي هي داكشي علاش مديفيني. عطاونا دي دو جي هي 1 بلس لانفيني، غادي نخدموا على 1 بلس لانفيني، ما سوقناش هنا. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون. La première question, c'est étudier la dérivabilité de la fonction g à droite en 1 ou puis interpréter le résultat géométriquement. نبداو بلا dérivabilité. Donc باش نيتيديو لا dérivabilité à droite كنكالكوليو هاد لا ليميت هادي. on a la limite quand x tend vers 1 à droite تاع شنو؟ تاع f de x moins f de 1 sur x moins 1. هي لا ليميت كون x tend vers 1 à droite f de x هي هادي، هي x moins 3 بلس الراسين كاري تاع x كاري موان x غنديرو موان ليماج تاع 1. هنا ملي غنعوضو هنايا غتعطينا او كاري موان زان اللي هي 0، غتعطينا 1 موان 3 اللي هي موان 2، ومع هاد الموان هي بلس 2 يتو على x موان زان إيكال على ليميت كون x tend vers 1 à droite تاع x، شوفوا معايا موان 3 بلس 2 هي موان زان يتو على x موان زان. هي لا ليميت كون x tend vers 1 à droite. عندي هنا هادشي على x موان زان بلس هادشي على x موان زان. غادي نفرق داك المقام، غنفرق عليهم المقام. هنا هاد عدد على نفسه هي واحد. يمكن شي واحد فيكم يقول لي واش راك اختزلتي بصفر على صفر. ردوا البال، هاد صفر على صفر راه ما كتساويش واحد. صفر على صفر ما هنا علاش عندي الحق نختزل؟ لان هاد الاكس هذا راه ماشي ايكال 1، غير طون فير 1، غير كيقرب لواحد، راه ما عمره ما يساوي صفر، ما عمره ما يساوي واحد. بمعنى اخر هاد الشيء راه ما عمره ما يساوي صفر على صفر. دونك عندي الحق نختزل. عدد على نفسه قلنا هي 1 بلس هنايا الا مشينا عوضنا لا ليميت غنلقاو 0 على 0. دابا شنو غندير؟ غنضرب في الفوق شنو هو لو كونجوغي تاع هاد العدد؟ هو النيت. يتو على اكس موان زان. هنا داكشي فاش ضربت في المقام خصني نقسم عليه. ها هو مزيان 1 بلس هنايا العدد في نفسه هو داكشي او كاري، من اخرى تعطينا داكشي غيطير او كاري مع الراسين كاري. هنايا شنو؟ هنا قبيله فاش عوضنا لقينا 0 على 0 فاش عوضنا هنايا. دونك شنو خصني ندير؟ خصني نختزل باكس موان زان، خصني نعمل بها في البسط في الدينوميناتور. ها هي كاينه، خصني نعمل هنايا. باش نعمل غنعمل باكس، عطينا اكس موان زان. هنا اكس هي اكس كاري و اكس موان زان هي موان اكس. دونك عندي الحق نختزل هنا. عاوتاني علاش عندي الحق نختزل؟ لان داكشي راه ديفيرون دو 0، داكشي راه غير كيقرب لزيرو ماشي إيكالا 0. غنقول لكم علاش. درت هنا لا ليميت هي بلس لانفيني. علاش؟ كار لا ليميت كون اكس طون فير 1 ا دروات تاع اكس هي 1. ما مشيت والو، غير غنحسب
لا ليميت تاع النوميناتور بوحدو وتاع الدينوميناتور بوحدو. هنا غنمشي نعوض غنلقى زيرو، ولكن واش هادشي دابا شنو هي المعنى تاع هادي؟ هي ملي اكس طونفير 1 ادروات هادشي راه طونفير زيرو، هادشي كيقرب لزيرو. دونك واش كيقرب لزيرو هو موجب ولا كيقرب لزيرو هو بوزيتيف؟ هادشي واش كيقرب لزيرو طونفير زيرو وهو بوزيتيف ولا طونفير زيرو وهو نيجاتيف؟ هادشي راه الراسين كاري، ديما الراسين كاري كيكون بوزيتيف. دونك هادشي راه كيقرب لزيرو بوزيتيف. من اخر لا ليميت هي زيرو بلس واحد على زيرو بلس هي بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس هي بلس لانفيني. دونك اش كتلاحظوا بان هاد الكونتيتي هادي فاش حسبنا الليميت لقيناها نابارتيان با ا ار. دونك اش غنقولوا؟ دونك اف راه ني با ديريفابل شنو ا دروات في الان. مزيان. واحد القضيه نعطيها لكم انا عندي هنا الراسين كاري، بصفه عامه الراسين انيان ني با ديريفابل. الراسين انيان لا فونكسيون راسين انيان هي راه مديفينيا في الصفر. الراسين انيان تاع زيرو هي زيرو، ولكن ردوا معايا لواحد القضيه. لا فونكسيون راسين انيان مديفينيا في الزيرو ولكن ني با ديريفابل اون زيرو. لا فونكسيون راسين انيان ني با ديريفابل اون زيرو. في هذه الحاله عندي الراسين كاري. ردوا البال الى عوضنا بان، الى خدينا هاد الان هادي ومشينا عوضنا غتعطينا ان كاري اللي هي ان موان زا هي زيرو. دونك لقينا زيرو، دونك لا فونكسيون راه ما غاديش تكون ديريفابل. بمعنى اخر هنايا قبل ما يقول لك انت ايتيدي عارف راسك انت راه غتلقى بلس لانفيني ولا موان لانفيني، الا كانت غير ادروات ولا غير اكوش. مزيان. بمعنى اخر نعاود الا باقي ما فهمتيش، لا فونكسيون الراسين كاري ولا راسين تخوازيام بصفه عامه الراسين انيان ما كتكونش ديريفابل في شي عدد الا عوضنا بداكشي، الا عوضنا في داكشي اللي داخل لقينا زيرو. ردوا البال راه الا عوضنا بواحد غادي نلقاو زيرو. دونك هاد لا فونكسيون هادي بوحدها ما غتكونش ديريفابل، دونك جي حتى هي ما غتكونش ديريفابل. ها هي ني با ديريفابل ادروات اون. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون بوي انتربريتي لو ريزولتا جيوميتريكمون. دونك نديرو هنا لانتربريتاسيون. l'interprétation géométrique. شنو عندنا في لي دوني؟ on a la limite quand x tend vers 1 à droite. عافاكم درت هنا واحد التخربيقه. لا فونكسيون ما سميتهاش اف، سميتها جي. دونك غنرجع هنا غنقول الور دونك جي. لا فونكسيون عافاكم ما سميتهاش اف، سميتها جي. فاش لقينا هادي فاش عقلتو لقينا بلس لانفيني، دونك ني با ديريفابل. ملي كتلقى هاد لا ليميت هادي تاع هاد الكونتيتي بلس لانفيني، دونك راه عندي طونجونت فيرتيكال. غيكون عندي طونجونت فيرتيكال. غنمشي فاش من بوين طونجونت فيرتيكال فاش من بوين البوين دو كوردوني دابسيس 1 و دوردوني جي دو 1 اللي هي 1. شنو هي جي دو 1؟ راه كالكوليوها قبيله. جي دو 1 هي موان 2. دونك كيفاش غادي يكون سي دو جي لا كورب تاع لا فونكسيون جي ملي غترسم المعلم غتمشي لهاد البوين هادي البوين دابسيس 1 اي 2. كيفاش غادي يكون سي دو اف حدا ديك النقطه وفوازيناش هذيك النقطه؟ دونك لا فونكسيون تبع معايا هنا. علاش درت هاد النقطه؟ علاش درتها اغوش؟ لانني عارف راسي المنحنى هنا، حيت هنا ادروات. داكشي علاش هنا خليت خاوي. مزيان. درت هنا ادروات. مزيان. شنو هو هذا؟ هذا هو لو تو دو فارياسيون. هذا هو لو تو دو فارياسيون او فوازيناج دو 1 ادروات. كي داير هاد لو تو دو فارياسيون؟ كيقرب لبلس لانفيني. لو تو دو فارياسيون كيقرب لبلس لانفيني. اذا واش هو بوزيتيف؟ هاد لو تو دو فارياسيون واش هو بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كيقرب لبلس لانفيني، دونك غيكون بوزيتيف. دونك كيفاش من لو تو دو فارياسيون كنستنتجو لا مونطوني؟ دونك لا فونكسيون اف او فوازيناج دو 1 ادروات غادي تكون ستريكتومون كرواسونت.
دونك هاد ستريكتومون كرواسون واش غندير بحال هكا ولا بحال هكا؟ غادي تكون بحال هكا، هادي لا غتكون بحال هكا. دونك كيفاش غادي يكون الطونجونت غيكون بحال هكا، غيكون طونجونت فيرتيكال. هذا اللي بالزرق هو سي دو جي، وهذا هو هذاك هو الطونجونت دومي طونجونت اللي هو فيرتيكال. دونك غنحاول نقول هادشي دابا، هادشي انا غير كنرسمو باش تفهموا شنو كنقول. دونك هنا لانتربريتاسيون غنقول هنا الور اون الور سي دو جي ادمي شنو admis une demi-tangente مالو verticale واش هاد الطونجونت ديريجي فير لو هو ولا فير لو با؟ ديريجي فير شنو؟ فير لو. فاش من بوان هالبوان فهاد البوان 1 موان 2 منين جديك موان 2 هي ليماج تاع 1 اشنو هاد البوان هاد واش اغوش ولا ادروات؟ ادروات صافي. هذه هي لانتربريتاسيون. كما تكونوا فهمتوا هادشي. دوزو للدوزيام كيستيون. في الدوزيام كيستيون قالوا لنا étudier les variations de la fonction g. قالوا لنا étudier les variations de la fonction g. دوك باش نيتيديو لي فارياسيون تاع لا فونكسيون جي غنمشيو نمشي نديريفي لا فونكسيون من اخر، نمشي نشوف لو سين تاع لا فونكسيون ديريفي. مزيان تبعوا معايا نتاكم. اون جي مالها اي ديريفابل سير شنو؟ ردوا البال، هي راه مديفينيا من 1 بلس انفيني. غتكون ردوا البال راه لقيناها ني با ديريفابل. دونك هذيك الواحد غادي نخرجوا. علاش ني با ديريفابل؟ علاش هادشي؟ كار لان لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس موان 3 هادي راها ديريفابل سور هاد لانترفال هذا. واش نخر ولا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس كاري موان اكس هادي حتى هي راه ديريفابل. علاش؟ لانها فونكسيون بولينوميال. واش نخر ردوا البال هاد الفونكسيون درنا ليها الراسين كاري باش تكون فوقاش كيكون الراسين كاري تاع شي حاجه ديريفابل على هاد الانترفال. ملي كتكون داكشي اللي داخل ديريفابل هو ديريفابل، وملي كيكون ستريكتومون بوزيتيف. اي اون بور توت اكس ابارتي هاد الانترفال شنو عندنا؟ راه عندنا اكس كاري موان اكس ستريكتومون بوزيتيف. هنايا ساهله، سير دير الطابلو د سين تاعي غتلقاها بان ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندنا جي راها ديريفابل. علاش حيت واحد؟ لانها ني با ديريفابل في واحد. لقينا لا ليميت هي بلس انفيني. هذه ني با ديريفابل في الان. داكشي علاش خرجتها. هي راه رد البال هنا راه مديفينيه في الان، ولكن جي ني با ديريفابل في الان. داكشي علاش مديفينيه في الان ولكن ني با ديريفابل في الان. علاش؟ لان الا عوضنا داكشي اللي وسط الراسين هنايا، الا عوضنا غنلقاو زيرو. وقلت لكم لا فونكسيون غاسين انيام راه ني با ديريفابل في الزيرو. مزيان. دونك سوا واحد الاكس ابارتي لانترفال 1 بلس لانفيني. اون شنو؟ جي بريم دو اكس. على تبعوا معايا هي اكس موان 3 بلس الراسين كاري تاع اكس موان اكس. هادشي كامل غندير ليه لا ديريفي بريم. دونك لا ديريفي تاع اكس هي 1، لا ديريفي موان 3 هي 0 بلس لا ديريفي تاع الراسين كاري هي كنمشي نهز داكشي اللي كاين لداخل كندير ليه لا ديريفي وكنحطوه في النوميناتور على 2 الراسين كاري تاع داكشي. دونك هي 1 بلس لا ديريفي تاع اكس كاري هي 2 اكس، لا ديريفي تاع موان اكس هي موان زه، وداكشي الاخر غادي يبقى. دونك هذه هي مزيان. اون كي دايره اكس راها
سوبيريور ستريكتومون 1. غنمشي نأطر هادشي دابا باش ندير لي فارياسيون تاع جي. غادي نمشي نشوف لو سين تاع جي بريم. غنمشي نأطر هادشي، بغيت نشوف هادشي كي داير. غنمشي نأطر هاد البسط هذا. دونك غادي نمي 2 اكس، غنضرب هنا فوا 2 هنا فوا 2 غتعطينا 2 اكس هي، و 2 فوا 1 هي 2. علاش ما قلبش؟ لان 2 راها بوزيتيف. مزيان امبليك. اشنو باقي خصني باش نلقى هادي؟ غندير هنا موان 1 وهنا موان 1. 2 اكس موان 1 وغتعطينا 2 موان 1 هي 1. دونك كي داير هادشي سوبيريور ستريكتومون 1. دونك راه ستريكتومون بوزيتيف، وهادشي عاوتاني ستريكتومون بوزيتيف. بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف، و ستريكتومون بوزيتيف الا جيت اجوتينا غنلقى ستريكتومون بوزيتيف. دونك اشنو؟ دونك pour tout x appartient l'intervalle 1 plus l'infini. اشنو عندنا؟ عندنا جي بريم دو اكس راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك كي دايره جي على هاد الانترفال دونك راها ستريكتومون كرواسونت. Donc, G est strictement croissante. علاش؟ لأن G بريم لا ديريفي strictement positif. سور ردوا البال. غندير واحد اللعبة هنايا. هاد جي بريم هنا خارجة، ولكن لا فونكسيون جي راها مديفينيه في الان. لا فونكسيون جي راها مديفينيه في الان. دونك هنا اش غنقول ستريكتومون كرواسونت ماشي على ان خارجه. غاديك الان غندخلها. علاش؟ لان هنا دابا كندوي على جي ماشي جي بريم. مزيان. troisième question. بتيتا قال لك اسيدي مونطري كو جي ادمي اون فونكسيون ريسيبروك كون on déterminera le domaine de définition. قالوا لنا مونطريو بان لا فونكسيون جي راه ادمي واحد الفونكسيون ريسيبروك. دونك اشنا غنستعمل لي تيوريم تاع لا فونكسيون ريسيبروك. اشنو هما لي كونديسيون تاعها؟ خصها تكون كونتينيو، وخصها تكون عاوتاني اشنو؟ خصها تكون ستريكتومون مونوتون. on a G est dérivable وشنو؟ واخا بلا ما نستعمل ديريفابيليتي. دونك اون شنو؟ دونك خص لا فونكسيون جي خصها تكون كونتينيو. دونك اون لا فونكسيون اللي كتاسوسي اكس موان 3. نمشي نعاود من الاول حيت هنا ردوا معايا البال. نقدر ندير واحد الطريقه كي دايره جي. قبيله قلت لكم بان جي راه ديريفابل على هاد الانترفال. دونك بويسكو لي ديريفابل دونك غادي تكون كونتينيو. دونك بقى لي ندرت غير لا كونتينيتي في 1. عندنا هنا جي راه ديريفابل على هاد الانترفال. دونك درنا واحد ملي كتكون واحد الفونكسيون ديريفابل راه غتكون امبليك انها كونتينيو. دونك بويسكو جي اي ديريفابل على هاد الانترفال دونك غادي تكون كونتينيو على هاد الانترفال. اشنو باقي خصنا؟ غنمشي نيتودي لا كونتينيتي في الان ادروات غادي نلقاها راه كونتينيو. دونك راه كونتينيو في الدي دو جي. دونك غنقول بان جي راه كونتينيو في الدي دو جي. ما غنستعملش هادشي. غنمشي نعاود مع الاول. قلنا هادي مالها اي كونتينيو سور دي دو جي. دي دو جي هي لانترفال فيرمي 1 بلس لانفيني، ولكن اوفير بلس لانفيني. مزيان. واش نقرا عاوتاني؟ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس اكس كاري موا اكس مال هادي عاوتاني حتى هي اي كونتينيو sur دي دو جي. واشنو؟ و بور توت اكس ابارتيال دي دو جي عندنا ديك اكس كاري موا اكس راه بوزيتيف. كيف ما بغا يكون اكس من دي دو جي راه اكس كاري موا اكس راه بوزيتيف. الوغ شنو؟ الوغ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس هادي كي دايره؟ هادي كونتينيو و بوزيتيف. دونك دابري واحد البروبريتي درناها واحد البروبوزيسيون غتكون لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس الراسين كاري تاع اكس كاري موا اكس مع هادي راه غتبقى كونتينيو. مزيان. دونك هادي كونتينيو وهادي كونتينيو. الوغ لا فونكسيون اللي كتاسوسي الاكس لا سوم تاعهم لا سوم دو دو فونكسيون كونتينيو سي واحد لانترفال كيبقى كونتينيو. دونك هادي مالها اي كونتينيو سور دي دو جي. وشنو هي هاد لا فونكسيون هادي؟ راه هي سميتها جي. دونك جي مالها اي كونتينيو
continue sur 2J. Donc سالينا مع la continuité. اشنو بقى لنا؟ Donc كي دايره continue وكي دايره d'après هاد la question strictement croissant. Et on a J مالها et strictement croissante sur 2J. Donc d'après هاد جوج تاع les informations واش غنقولوا؟ Alors d'après le théorème de la fonction réciproque غتكون J admet une fonction réciproque نسميها J moins 1 définie sur شنو غنسميه J définie sur J اللي كيساوي J تاع دي دو J. اللي كتساوي J تاع شنو هي دي دو J هي 1 بلس انفيني كي دايره لا فونكسيون جي ستريكتومون كرواسون. دونك ليماج تاع هاد الانترفال غتكون هي جي دو 1. هنا عندي ستريكتومون كرواسون دونك ما غاديش نقلب. عندي هنا ان داخله غندير ليماج وعندي هنا بلس انفيني هنا غندوز لا ليميت بلس انفيني تاع جي دو اكس. هادشي علاش؟ لان جي كونتينيو. علاش عندي الحق نستعمل هاد البروبرتي؟ لان جي كونتينيو اي ستريكتومون كرواسونت سور شنو ستريكتوم هادي ستريكتومون وهادي كرواسون سور دي. داكشي علاش عندي الحق نستعمل هادشي. وشنو هي جي دو 1؟ جي دو 1 راه فايت واقيلا كالكوليناها قبيله لقيناها هي موان 2. جي دو 1 هي موان 2 مزيان. وشنو هي لا ليميت بلس انفيني؟ هي بلس انفيني. نقول لكم علاش لا ليميت تاع جي دو اكس تيغال بلس انفيني. عطاتنا هنا x موان 3 بلس راسين كاري تاع x كاري موان x. هنا لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني ولا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني. هنا غنهزو غير المونوم دو بلو دوغري. عطاتينا بلس انفيني اون كاري هي بلس انفيني الراسين تاع بلس انفيني هي بلس انفيني وهنا بلس انفيني بلس انفيني بلس انفيني هي بلس. داكشي علاش درت هنا بلس انفيني. دونك لا فونكسيون هذيك جي موان 1 راها مديفينيا على من اخر هذه هي دي تاع جي موان 1. هذا هو الدومين دي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي موان 1. مزيان نمشيو دابا لبي. سمحوا لي نهز واحد الورقه جديده. هاي مزيان. بي قالوا لنا مونطري كو جي موان 1 اي ديريفابل اون راسين دو 2 موان 1. مزيان. دونك نديرو هنا montrons que j-1 est dérivable en فاش racine de 2 moins 1. يلا حاولوا تتبعوا معايا عافاكم. هنايا باش تكون جي موان 1 ديريفابل على هاد العدد، اول حاجه شنو خصك دير؟ خصك تلقى شي عدد اللي دير ليه ليماج ماشي بالجي موان 1 بالجي وتلقى هاد العدد هذا. اول حاجه خصك تلقى هاد العدد هذا، خصك تلقى جي تاع شي حاجه كتساوي الراسين دو 2 موان 1. مزيان. دابا نفترضوا الا بان لك مزيان ما بانش لك غتمشي تحط هنا اكس غتعطيك جي دو اكس وغتمشي تحل ديك المعادله. غدير هنا جي دو اكس وغتمشي تعوض جي دو اكس وغتلقى معادله غيزود على هذيك ليكواسيون وغادي تلقى اكس. دابا هنا انا بان لي شنو هو العدد باش نعوضو ونلقاو هادشي. هنا نساو هاد الراسين جي دو اكس. شنو كتساوي جي دو اكس؟ هي اكس موان 3 بلس الراسين كاري تاع اكس كاري موان اكس. دونك غناخد شي عدد بحيث داكشي اللي في وسط الراسين كيساوي 2 وهذا كيساوي موان 1. هذا كيساوي موان 1.
يلا شنو هو العدد اللي غنعوضو باش لقينا موان زان؟ هاد موان زان انا نساو ديك الراسين، شي عدد نعوض ب اكس وملي نحسب اكس موان 3 نلقى موان زان، هي دو، هي دو. نمشيو نشوفو واش انا نديرو الجي تاع دو باش نشوف واش انا دو موان 3 هي موان زان، ها هي موان زان بلوس شنو هي دو او كاري هي 4 4 موان دو هي دو، وهذه راه هي راسين دو موان زان. مزيان. دابا لقينا هذا العدد هذا، دابا هذا العدد شحال كيساوي؟ كيساوي جوج. مزيان. دابا باش مونطري بان جي موان زان راه ديريبابل في هذا العدد، اشنو خصنا نمونطريو؟ سيتادير اشنو خصنا نمونطريو؟ مونطرون كو خص تكون جي ماشي خص تكون جي باش نقول بان جي موان زان ديريبابل في هذا العدد، خص تكون جي ديريبابل في هذا العدد في دو. دونك مونطرون كو جي اي ديريفابل اون دو، هذاك العدد اللي لقيت. واشنو اخر؟ اي جي بريم تاع دو خصها تكون ديفيرون دو زيرو. مزيان. قلنا دابا خصنا نمونطري هادشي. شنو مونطرينا قبيله؟ كي دايره الجي؟ الجي راه ديريفابل على هاد الانترفال كامل، وهاد الانترفال راه فيه دو. دونك قلنا جي اي ديريفابل اون دو. مزيان. احنا سالينا مع هادي اي جي بريم دو دو. جي بريم دو دو منين غنجيبها؟ راه فايت كالكوليت اف بريم، هادي هي جي بريم او دي ماشي اف بريم، جي بريم. غنمشي فيما لقيت اكس غنعوضها بدو. دوك غتعطينا هنا شنو؟ تعطينا هي 1 بلس شنو؟ بلس 2 فوا 2 موان 1 لو تو على 2. هنا ملي غتعطينا شحال؟ عطينا 4 موان 2 اللي هي راسين دو 2. دونك هادشي تيكال شنو؟ تيكال 1. خص يكون هادشي خص يكون ديفيرون دو 0. هنا غتعطينا 2 فوا 2 هي اللي هي 4 4 موان 1 اللي هي 3 3 على شحال؟ هنا 4 موان 2 هي 2 الراسين دو 2 غتعطينا هي 2 الراسين دو 2. وهادشي راه ديفيرون دو 0. مزيان. دابا عندنا هذا نفيريفي وهذا ما نفيريفي. دونك غنكتب دونك راه هادشي صحيح. الور شنو؟ الور جي موان 1 مالها اي ديريفابل شنو؟ اون ماشي في 2 لا ديريفابل في هذا في راسين دو 2 موان 1. مزيان. شنو قالوا لي دابا؟ قالوا لي في لا كيسيون بوي كالكولي ولا ديتيرميني جي موان 1 بريم تاع اي جي موان 1 بريم تاع هذا العدد هذا. شحال راكم كيساوي؟ كيساوي 1 على جي بريم تاع 2 اللي هي 1 على 1 بلس 3 على 2 راسين دو 2 اللي هي 1 على هنا نقدر نوحد المقام هي 2 راسين دو 2 بلس 3 على 2 راسين دو 2 اللي هي المقلوب تاع هذا العدد هو 2 راسين دو 2 على 2 راسين دو 2 بلس 3 اللي هي 1 بلس لا اش كنخربق. دونك هذه هي دونك جي موان 1 بريم تاع راسين دو 2 موان 1 اشنو كيساوي؟ نعاود اللي باقي ما فهمش. نمشي نشرح لكم في هاد البليصات. ملي كيقول لك في لا كيسيون مونطري بان جي موان 1 ولا اف موان 1 ولا لامدا موان 1 ولا شي فونكسيون موان 1 اي ديريفابل في واحد الايكغيك. ملي كيقول لك ديريفابل في واحد الايكغيك، دابا ايكغيك عندي هي الراسين دو 2 موان 1. اشنو خصك تمونطري؟ هادشي غيكون صحيح فوقاش الا عندك هاد جوج درت هنا امبليكاسيون، معنى اخر فوقاش غيكون الا عندي هنا جوج تاع لي كونديسيون خص تكون جي ماشي جي موان 1 خصها تكون ديريفابل فاش ماشي في ايكغيك ماشي في ايكغيك خصها تكون ديريفابل في واحد العدد اكس بحيث جي تاع اكس
كتساوي إيكغيك. داك فهمتي علاش هنا قلت لكم جي راه ديريفابل. كنمشي نقلب على واحد العدد اللي ليماج تاعو كتساوي، دابا كنقلب على واحد الاكس اللي ليماج تاعو كتساوي إيكغيك، لقيت داك اكس هو هذا ها هو. واشنو اخر؟ خص تكون جي بريم تاع اكس خصها تكون ديفيرون دو زيرو. دونك راه جي موان زان ديريفابل في إيكغيك. دابا ملي دونك ديريفابل دابا ملي كتبغي تلقى جي بريم جي موان زان بريم، ملي كتبغي تلقى لو نومبر ديريفي هي شنو كتساوي؟ جي موان زان دو إيكغيك شنو كتساوي؟ هنايا بريم شنو كتساوي؟ كتساوي واحد على جي بريم دو اكس. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزارسيس 4. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.